إن شاء الله ربي معاكم، إن شاء الله حيين بخير، وربي ينصركم وينصر تونس معاكم، وتلهوا ببليدتكم خالتها بهاو. كنا في خير وكنا لاباس علينا. عاونوا وليداتي، عاونوا بلادكم وعاونوا جوكم، وحبوا بعضكم، يصلح رايكم، حبوا بعضاكم، اخويين راكم طلعتوا من باب واحد، طلعتوا من فرد باب، الكل انسى وذكر. عيشكم، ردوا بالكم من بعضكم، حنوا على بعضكم، وربي يصلح رايكم. ربي يخليكم.